السلام عليكم. اليوم راح اسوي محاشي مال فلفل ملون. هاي قصيتها بنص الفلفلة، غسلتها وملحتها شوية وقليتها. بالنسبة للحشوة، 250 غرام لحم، فص بصل ثرمته ناعم، معدنوس، اخلي له بابريكا ملعقة شاي، فلفل اسود ربع ملعقة شاي للحشوة، وملح ملعقة شاي. من اخليه هنا واكمله، يعني اصفطه. انا هسه حمست بصل دوائر بالبايركس واقلام جزر. من اخلي المحاشي اخلي فوقها هاي البوتيته، هم اقلام حمستها. وبالاخير اعصر، خلي طماطة بالخلاط، هاي فصوص 3، واضيف عليها ملعقة معجون وانزلهن عليها، ومي فاير فد قلاص، يعني مو كبير، حتى تستوي. ادخلها بالفرن. صارت بهالشكل الحشوة. هسه هاي المحاشي صارت بهالشكل. راح ننزل عصير الطماطم والمعجون. هذا قلاص مي فاير. راح ادخلها بالفرن. وهاي المحاشي كملت بهذه الطريقة، صارت بهالصورة. صارت اللي يحب يخلي عليها بعد أكثر يعني صلصة. سويت شوربة مال حامض شلغم. بالنسبة للشوربة، تمن عنبر استوى نص استوى، خليته بالخلاط وضفت عليه الشلغم والسلق.